وصفة les Russes، هذه الوصفة محبوبة الجماهير اللي كامل نحبوها كبار وصغار، والفناها دايما فوق الطابلة في العيد الصغير. جات واحد الحلوة، واش نقول لكم، هشة ومبسة وواحد الكريمة. دوك نقول لكم واش درت فيها، تشوفوا الوصفة مع بعض. هنا حطيت 250 غرام تاع la margarine تكون طريه، يعني كنت خرجتوها من الثلاجه. زدت لهم هنا 4 مغارف تاع sucre glace، يكون bien sûr مغربل، كنت غربلته. وزدت هنا بيضة وصفار بيضه، كما تقدروا ديروا البيض كامل، يعني زوج حبات كاملين. زدت 4 مغارف تاع كاوكاو محمص ومرحي، ما هو مرحي خشين، ما هو مرحي يعني رقيق. ومن بعد هنايا كامل جمعت كامل هاد المكونات، يعني تقدروا تستعملوا ال fouet، تقدروا تستعملوا ال batteur normal، انا استعملت يدي. من بعد زدت هنايا 4 مغارف تاع انشا اللي هي la maïzena، و3 مغارف تاع le cacao يكون نوعية جيده، يعني بنين. bien sûr toujours نغربلو، ما ننساوش نغربلو او نصفو. زدت خلطت هاد الكامل المكونات دايما بيدي، بوسط يدي لميت. من بعد جا دور الفرينه. هنا درت زوج كيسان تاع فرينه معمرين ومغربلين bien sûr. هنايا درت ثلاثة، الوصفة خدات مني 3 كيسان، يعني حطيت زوج كيسان. بديت نجمع في العجينة ديالي غير بالعقل، ومن بعد زدت الثالث كما راكم تشوفوا، معاها ملعقة صغيرة تاع خميره كيميائيه، وجمعت العجينة ديالي جمعتها normal. نتحصلوا على عجينه تكون طريه. هنا طروها parce que le cacao ينشف وتيبسكم العجينه. شوفوا على من تحصلت على العجينه، كيفاش تحصلت عليها هايله. زدت رطبتها شوية هكايا شوية sur le plan de travail. شوفوا القوام تاعها شحال جا هايل. من بعد قسمت la pâte تاعي en deux، حطيت un morceau في ال sachet parce que تنشف، و le morceau اللي راح نخدم به voilà بديت نخدم فيه bien sûr. حطيته بواسطة ال rouleau bien sûr. نستعملوا هذا الكيس البلاستيكي باش ما تلصقش la pâte، ما يكونش le contact مع ال rouleau. هنا جبت كاس، هذاك القالب هذاك ما ساعدنيش صغير، جبت هدايا الفنجان تاع اتاي وبديت نطبع به. voilà شوفوا السمك ديال الحبه. ال four على 180 درجه كنت شعلت له à l'avance. حطيت le plateau ديالي طاب، يعني تمتم ليه يطيب، يعني غير ينشفوا برك، هذا ما كان. من بعد رحت جبت الكريمة اللي راح نحشي بها les sablés تاوعي. هنا جبت la margarine، جيبوا حاجة مليحه، يعني انا جبت ماتينا، حاجة بنينه لازم تكون. زدت لها واحد 5 مغارف تاع معجون تاع abricot تاع المشماش، وبديت نخدم كاني نخدم في كريمة الزبدة عادي، يعني نباطي فيها بال batteur حتى نتحصل على كريمة تجي بنينه خير من هذيك اللي يديروا لها crème chantilly et tout، donc poudre chantilly plutôt. انا هذه نعتمدها في les Russes ديالي، دائما ندير هاد الكريمة تاع الكريمة الزبدة بالمعجون. حطيتها هنا في كيس حلواني وبديت نخدم الحبة مع الحبة voilà. وهنا واش درت؟ درت شوية تاع chocolat à tartiner. هذه ماشي موالفه نديرها، هاد la première fois اللي نديرها، بصح صدقوني غرطات لها واحد البنه واحد الطعم هايل من الداخل. voilà ومن بعد درت le glaçage ديالي بالشوكولا، درت حمام مائي عادي. هنا خدت معايا هاد الوصفه، خدت معايا 300 غرام تاع الشوكولا، ذوبتها وزدت لها 3 مغارف تاع الزيت، 3 مغارف كبار تاع الزيت، ودرت ال glaçage عادي. ومن بعد زدت درت من نفس كي بردو درت من نفس الشوكولا، درت الخطوط الرفيعة هادية باش تعطي الشكل شباب. تقدروا ديرهم تقدروا ما ديرهمش، وزينت بالكاوكاو. هذه هي الوصفه، نقول لكم سلام.